بننظف هذا البورد، هذا بده يروح على الغسيل. تمام، فهذا بنفكه من هون هيك. طبعا بيطلع ليفت رايت يمين يسار، بس طبعا لانه ملزق ممكن يكون شوي ستكت. بنحط الملقط بهاي الطريقة عشان ما نضره. سمعتوا كيف طق تك؟ هاي التك هاي القهوة، شايفين كيف؟ وبنحطه هون بهاي المنطقة وبنقول له تك، هي بلش يطلع. شايفين كيف بيطلع يمين يسار؟ والله واصل القهوة. شايفين؟ معناته هذا البورد كمان بده ينغسل، بس هذا بنفكه من مكانه عشان ما نضرر الهارد ديسك. فهدول الاثنين خليهم، ناخذهم على منطقة الغسيل نحطهم